هذه إذاعة إرنا. المستمعين والمستمعات الأفاضل متابعي إذاعة أرينا حيثما كنتم وحيثما أصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الاثنين 23 من ديسمبر. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل نستهل برنامجنا معكم ابتداء بنشرة للأخبار، ثم نقدم لكم حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي تعليق على الحدث، ونخصص حلقة اليوم لتناول الأداء الاقتصادي لإريتريا على ضوء مشاركتها في قمة الدول الأفريقية والكاريبية ودول المحيط الهادي والتي عقدت مؤخرا في كينيا. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. سفير السويد لدى إريتريا يقول بأن علاقات بلاده مع إريتريا مثمرة وبناءة. أطراف النزاع في جنوب السودان يتوصلون إلى اتفاق حول تشكيل حكومة وحدة وطنية. تزايد أعداد النساء في منصب رئاسة الدول والحكومات. مسافر سوداني يلاقي حتفه في طائرة إثيوبية. كانت مستمعي ومستمعات الأفاضل هذه عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. في تصريح له لإذاعة أرينا قال سفير السويد لدى إريتريا السيد سفانتي ليليارغن بأن علاقات بلاده مع إريتريا جيدة، وأنهم يلتقون بالمسؤولين الإريتريين في عدة مناسبات وعلى عدة مستويات، وأن العلاقات الثنائية بناءة ومثمرة، وأن المناقشات بين الجانبين تدور حول القضايا ذات الاهتمام المشترك. وجاء سؤال إذاعة أرينا للدبلوماسي السويدي على خلفية السيمينار الذي عقد مؤخرا في ستوكهولم، والذي طالب فيه المشاركون من الحكومة السويدية ممارسة ضغوطا أكبر على أسمرة من أجل إطلاق سراح الصحفي السويدي من أصل إريتري داويد إساق، والذي قضى حتى الآن 18 عاما في زنازين أسمرة. وفي سؤال لإذاعة أرينا للسفير السويدي حول ما إذا كانت بلاده تمارس دبلوماسية صامتة بهذا الخصوص، قال السفير بأن مصطلح الدبلوماسية الصامتة لا نستخدمه ولم نصنعه نحن، وكوننا لا نعمل شيء في العلن فليس معنى ذلك أننا لا نعمل شيئا على الإطلاق. الجدير بالذكر بأن ناشطين سويدين وإريتريين كثفوا جهودهم في الآونة الأخيرة ونجحوا في ممارسة ضغوط على الحكومة السويدية بخصوص وضع الصحفي المعتقل داويد إساق. تفيد الأنباء من جوبا عاصمة جنوب السودان بأن طرفي النزاع ممثلين في رئيس البلاد سيلفا كير ميارديت ونائبه السابق رياك مشار توصلا إلى اتفاق برعاية نائب رئيس مجلس السيادة في السودان الفريق أول حمدان دوغلو حميدتي إلى اتفاق بتشكيل حكومة وطنية خلال 100 يوم. وقال الرئيس كير بأننا اتفقنا ولن نعود إلى الحرب مرة أخرى. من ناحيته أشار زعيم المتمردين نائب الرئيس السابق رياك مشار بأنه سيتم فتح الباب أمام حرية الصحافة وكافة الحريات في البلاد. وجاء هذا الاتفاق بعد يوم واحد من طلب مبعوثة الولايات المتحدة لدى مجلس الأمن كيلي كرافت من مجلس الأمن الدولي تشديد العقوبات على طرفي النزاع في جنوب السودان ما لم يتوصل إلى تكوين حكومة وحدة وطنية في أقرب فرصة. وبموجب اتفاق الزعيمين في جنوب السودان فإنه من المتوقع تطبيق بنود اتفاق الإجراءات الأمنية الذي يمهد لتشكيل حكومة الوحدة الوطنية في جوبا. أشار تقرير إلى أن أعداد النساء في تولي منصب رئاسة الدولة والحكومة تزايد في فترة 55 عاما منذ عام 1960 حتى عام 2019، حيث وصل أكثر من 108 امرأة إلى رئاسة البلاد أو الحكومة في حوالي 70 بلدا حول العالم. أما في الفترة منذ عام 1997 وحتى هذه السنة وصل عدد النساء في قيادة البلدان والحكومات إلى 44 امرأة. وأشهر من تولين منصب رئاسة الوزراء من النساء رئيسة وزراء الهند أنديرا غاندي، ورئيسة وزراء إسرائيل غولدا ماير، ورئيسة وزراء بريطانيا مارغريت تاتشر، ومستشارة ألمانيا الحالية أنجيلا ميركل. وكانت أول رئيسة دولة في أفريقيا هي الليبيرية سير ليف جونسون، حيث فازت في انتخابات عامة لتصبح أول رئيسة دولة أفريقية، وكانت قد فازت بجائزة نوبل للسلام أيضا. على نفس الصعيد عينت دولة الكويت أول وزيرة مالية في تاريخها.
ذكر موقع بوابة أفريقيا الإخباري أن مسافرا سودانيا لقى حتفه داخل طائرة إثيوبية كانت متوجهة من مطار أديس أبابا إلى مطار الخرطوم يوم الأحد قبل الماضي، وذلك إثر تسرب غاز داخل الطائرة واستنشاق الضحية لهذا الغاز. والمسافر السوداني هو إبراهيم البشرى من ولاية كسلا السودانية. وعلى الفور أخلى طاقم الطائرة جميع الركاب وتحويل المسافرين إلى داخل صالة المطار لإجراء الكشف الطبي عليهم، إذ تخوفت سلطات المطار الإثيوبي من حدوث حالات وفاة أخرى نتيجة استنشاق الغاز المنبعث من أجهزة تكييف الطائرة. المستمعين والمستمعات الأفاضل، كانت هذه نشرة الأخبار، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. سفير السويد لدى إريتريا يقول بأن علاقات بلاده مع إريتريا مثمرة وبناءة. أطراف النزاع في جنوب السودان يتوصلون إلى اتفاق حول تشكيل حكومة وحدة وطنية. تزايد أعداد النساء في منصب رئاسة الدول والحكومات في العالم. مسافر سوداني يلاقي حتفه في طائرة إثيوبية. كانت مستمعي ومستمعات الأفاضل تلكم نشرة الأخبار قدمناها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أتمنىها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، متابعي برنامج تعليق على الحدث، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي، والذي نعرض فيه لأهم الأحداث المحلية في إريتريا والإقليمية في القرن الأفريقي والعالمية في القارة والعالم. وقبل بداية برنامجنا لهذا الأسبوع نتقدم بالاعتذار من مستمعينا في الداخل والخارج بسبب غياب حلقة البرنامج يوم الاثنين الماضي لظرف فني طارئ وخارج عن العادة. ونسعد بلقائكم مستمعينا ومستمعاتنا الأفاضل في حلقة اليوم. نتناول الأداء الاقتصادي للحكومة الإريترية على ضوء مشاركة وفد إريتري في قمة مجموعة الدول الأفريقية والكاريبية ودول المحيط الهادي، والتي عقدت في 10 من الشهر الجاري في نيروبي عاصمة كينيا. وترأس الوفد الإريتري فيها سفير إريتريا لدى كينيا بياني روسوم، والذي لم يبخل كعادة المسؤولين الإريتريين في تقديم النصائح للدول الأعضاء في كيفية تحقيق العضوية المثلى في المنظمة، وفيما يلي عرض لأداء الحكومة الإريترية خلال السنوات بعد الاستغلال. فأهلا وسهلا بكم. هذه إذاعة إرينا. عقدت منظمة أفريقيا والكاريبي ودول الباسيفيك قمتها لرؤساء الدول والحكومات في نيروبي يومي 9 و10 من الشهر الجاري. وهذه القمة هي القمة السادسة، حيث عقدت القمة الأولى لرؤساء الدول والحكومات للدول الأعضاء في المنظمة في ليبرفيل عاصمة الغابون في سنة 1997، والثانية عقدت في سان دومينغو عاصمة جمهورية الدومينيكان في سنة 1999، والثالثة في نادي عاصمة فيجي سنة 2002، والثالثة في مابوتو عاصمة موزمبيق في عام 2004، وأخيرا في الخرطوم في سنة 2006. وتضم المنظمة في عضويتها أغلب الدول الأفريقية المنضوية تحت لواء منظمة شرق أفريقيا للتعاون الاقتصادي الكوميسا، ومنظمة دول جنوب وغرب أفريقيا السادك، ومنظمة دول غرب أفريقيا الاقتصادية الإكواس. وتنضم إليها من دول الكاريبي طائفة كبيرة من الدول، منها كوبا وسورينام وجمهورية الدومينيكان ودول أخرى، بينما تنضم إليها من دول المحيط الهادي دول مثل جزر فيجي وبابوا غينيا الجديدة ومملكة تونغا ودول أخرى. وتدخل هذه الدول في شراكة مفتوحة مع الاتحاد الأوروبي، ويقع مقر منظمة الدول الأفريقية والكاريبية ودول المحيط الهادي في بروكسل في بلجيكا. وتهدف المنظمة إلى تحقيق التنمية المستدامة في الدول الأكثر فقرا في العالم ومكافحة الفقر والاندماج في الاقتصاد العالمي. وتسمح المنظمة بعضوية منظمات المجتمع المدني والقطاع الخاص والاتحادات التجارية. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. كالعادة غاب الرئيس إسياس أفورقي عن القمة، وأوكل مهمة قيادة وفد بلاده إلى سفير إريتريا في كينيا بياني روسوم. وكعادة المسؤولين الإريتريين ابتداء من الرئيس وحتى أصغر مسؤول منهم، فهم دائما يقدمون النصائح المجانية للدول في كيفية إدارة شؤونها. فالرئيس إسياس أفورقي عود الشعب الإريتري في مقابلاته التلفزيونية المملة على تقديم النصح لحكومات الخرطوم وأديس أبابا والاتحاد الأفريقي وحتى الولايات المتحدة الأمريكية نفسها. فهذا السلوك ناتج من شعور ناقص بأن إريتريا نموذج يجب على الجميع الاحتذاء به وتتبع خطاها،
ومثل رئيسه قدم سفير دولة إريتريا نصيحته الغالية لدول الكاريبي وأفريقيا والمحيط الهادي، حيث قال أمام جلسة القمة: على الدول الأعضاء والمنظمة العمل من أجل منظمة قوية لدول أفريقيا والكاريبي والباسيفيك عبر المشاركة الحية ودفع الالتزامات المالية في وقتها والتأسيس الطوعي لهياكل المنظمة. والأسلوب الذي يتبعه السفير بيانير أوسوم في مخاطبة رؤساء الدول وحكومات المنظمة هو نفس أسلوب الأستاذية المعروف به الرئيس إسياس أفورقي في تعامله مع أقرانه من الرؤساء ورؤساء المنظمات الدولية، وهذا ليس غريبا على المسؤولين الإريتريين، ولكن ما هو الأداء الاقتصادي المميز لإريتريا الذي يميزها عن بقية الدول والذي يجعل المسؤولين فيها يتبجحون بإنجازاتهم الوهمية؟ هذه إذاعة إرنا. تعالوا نتعرف معا إلى إنجازات إريتريا الاقتصادية عبر أهم تقرير سنوي لأهم منظمة اقتصادية دولية وهي البنك الدولي، والتقرير هو تقرير أداء الأعمال للدول في العالم ويغطي اقتصاد 190 دولة في العالم. الخبر هو أن إريتريا جاءت في هذا التقرير السنوي في المركز قبل الأخير قبل الصومال التي احتلت المركز رقم 190. ويرصد التقرير الأداء الاستثماري للدولة من حيث منح التراخيص وسرعة بدء العمل في مجال الاستثمار وتسجيل الملكية وأشياء أخرى، وفي كل البنود سجلت إريتريا أسوأ النتائج. وفي المركز الأول جاء اقتصاد نيوزيلندا كأحسن اقتصاد يسمح بالاستثمار وممارسة العمل، وحلت في المركز الثاني سنغافورة، والمركز الثالث احتفظت به هونغ كونغ. المعلوم أنه في هذه الدول يسمح للمستثمرين بتسجيل ملكياتهم في ظرف ساعات ويسمح لهم بامتلاك تراخيص العمل في دقائق، إضافة إلى التسهيلات الأخرى، مما يجعل اقتصاديات هذه الدول في المقدمة دوما. تم وضع إريتريا في نفس المراتب التي تضم إلى جانبها الصومال وليبيا وجنوب السودان واليمن وفنزويلا التي تشهد اضطرابات سياسية عميقة رغم غناها بالبترول. الملاحظ أن جميع هذه الدول تشهد بشكل أو بآخر نزاعا من نوع ما أو حرب أهلية شاملة مثل اليمن وليبيا. ووضع إريتريا في هذا المستوى رغم أنها لا تشهد أي حربا أهلية معناه أن اقتصادها وحسب المؤشرات لا يختلف تماما عن اقتصاديات هذه البلدان المدمرة بسبب الحروب والنزاعات. فلماذا الأمر كذلك في إريتريا؟ إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. في البداية يجب علينا الإقرار بحقيقة أن إريتريا دولة استبدادية يحكمها رجل واحد وليس بها قوانين خاصة مثل القوانين المنظمة للأعمال والاستثمار والتجارة. ثانيا أن الحكومة الإريترية لا تشجع الاستثمار والتجارة، لأن تشجيع الاستثمار والتجارة والاقتصاد يسمح لرأس المال بالحركة ويسمح بظهور طبقة غنية تمتلك المال ووسائل الإنتاج، ويسمح كذلك بظهور طبقة وسطى من الفنيين والكفاءات في كافة المجالات، مما يعني أن التحولات الاجتماعية سوف تحدث تحولات سياسية. فالطبقة الغنية والوسطى تحتاج إلى قوانين وبرلمان وأجهزة حماية قوية لتحمي ثرواتها وممتلكاتها، لذلك تراها تسعى في كل الدول إلى إيجاد أنظمة حكم منفتحة وديمقراطية وقوانين حماية مؤثرة، وهذا يعني أن النظام الاستبدادي القائم على سيطرة رجل واحد سوف ينتهي مع حدوث هذه التحولات. لهذا السبب نجد أن الرئيس وحكومته لا تسمح للإريتريين أو الأجانب بالعمل في مجال التجارة واكتساب الثروة ووضع القوانين اللازمة، بل تسمح للشركات الأجنبية باستنزاف موارد البلاد من الثروة السمكية والمعدنية وتقاسم عوائدها مع هذه الشركات، وهي من جنسيات صينية وكندية وأسترالية. ففي مجال التعدين عن الذهب تعمل شركة نيفسون التي تستخدم شباب وشابات الخدمة العسكرية الإجبارية، مما دفع مجموعة من الهاربين من إريتريا إلى رفع دعوى ضد هذه الشركة في إحدى المحاكم الكندية. وهذه الشركة صرحت بأنها أنفقت $2 مليار على الاقتصاد الإريتري، وأنها منحت الحكومة الإريترية في سنة واحدة مبلغ $700 مليون من مبيعات عوائد الذهب، مع العلم بأن هذه الشركة تحصل على 60% من مبيعات الذهب الإريتري. أما في مجال البوتاس والذي تشتهر به منطقة بدة وضواحيها، فقد منحت الحكومة الإريترية شركة دنكلي عقدا طويل الأجل لاستنزاف هذا المعدن من إريتريا، وقس على ذلك للشركات الأخرى. فإريتريا وقعت عقدا لتأجير ميناء عصب للأمارات لفترة زمنية طويلة دون أن يعرف الشعب الإريتري بأي من هذه التعاقدات.
أما بالنسبة لرجال الأعمال المحليين فإن الحكومة الإريترية لا تسمح لهم بممارسة التجارة، فهم ممنوعون من التصدير والاستيراد بسبب العوائق على العملة الصعبة. فالإريتري لا يسمح له باستخراج أكثر من 5000 نقفة من حسابه. أما الحسابات بالعملة الأجنبية فهي مجمدة، وشركات البحر الأحمر بفروعها المختلفة تحتكر مجالات البناء والتجارة والمواصلات والخدمات، لذلك لا تسمح بالمنافسة الداخلية من قبل رجال الأعمال، فهي تجبرهم على دفع ضرائب ضخمة أو تجبرهم على قبول شراكة مع الحكومة وشركاتها. وأشهر قصة للقمع والسرقة والتي يعرفها الشعب الإريتري كله هي قصة الشاب القتيل محمد حغوس صاحب مصنع الأومو الذي تم قتله في ظروف قامضة بسبب رفضه للشراكة مع شركات الجبهة الشعبية، والقصص المشابهة لقصته كثيرة. هذه إذاعة إرينا. واليوم نحن نشاهد رجال الأعمال الإريتريين في أوغندا وجنوب السودان ورواندا وأنغولا ودول أفريقية أخرى يحتلون رأس القائمة في أكبر المستثمرين في هذه الدول. هؤلاء جميعا أتوا من إريتريا، وبعضهم غادر إثيوبيا لبعض هذه الدول من أجل ممارسة العمل الشريف، لأن الحكومة الإريترية تهدد وجودهم وأمالهم. الغريب في الأمر في أنها لا زالت ترسل إليهم الوفود الحكومية لتحثهم للعودة والاستثمار في البلاد، ولكن هؤلاء يعرفون تماما بأن الحكومة الإريترية لا تسمح بظهور منافس لها في المجال الاقتصادي. الرئيس إيسياس أفورقي يحتكر السلطة في إريتريا، واحتكار السلطة يفرض عليه كذلك أن يحتكر الثروة، ولا يسمح بآليات التطور الاجتماعي بالعمل حتى لا تظهر قوى اجتماعية جديدة تنازعه في السلطة. وهذا المخطط يرمي إلى تدمير اقتصاد البلاد والسيطرة عليه لتحقيق هدف واحد، ألا وهو البقاء في السلطة بأي ثمن، حتى لو كان هذا الثمن هو كبح التطور الاقتصادي والاجتماعي لدولة إريتريا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، استمعتم فيما مضى من وقت إلى حلقة من برنامجكم تعليق على الحدث، وسلطنا فيها الضوء على الوضع الاقتصادي لإريتريا على ضوء القمة الأخيرة لمنظمة الدول أفريقيا والكاريبي والمحيط الهادي، والتي شاركت فيها دولة إريتريا مؤخرا في كينيا في 9 و10 من الشهر الجاري. هذه إذاعة إرينا. المستمعين والمستمعات الأفاضل، أهلا وسهلا بكم مجددا. وقبل نهاية فقرات برنامجنا أقدم لكم موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. سفير السويد لدى إريتريا يقول بأن علاقة بلاده مع إريتريا مثمرة وبناءة. في تصريح له لإذاعة إرينا قال سفير السويد لدى إريتريا السيد سيفانتي ليل يارجن بأن علاقة بلاده مع إريتريا جيدة، وأنهم يلتقون بالمسؤولين الإريتريين في عدة مناسبات وعلى عدة مستويات، وأن العلاقات الثنائية بناءة ومثمرة، وأن المناقشات بين الطرفين تدور حول القضايا ذات الاهتمام المشترك. أطراف النزاع في جنوب السودان يتوصلون إلى اتفاق حول تشكيل حكومة وحدة وطنية. تفيد الأنباء من جوبا عاصمة جنوب السودان بأن طرفي النزاع ممثلين في رئيس البلاد سيلفا كير ميارديت ونائبه السابق رياك مشار توصلا إلى اتفاق برعاية نائب رئيس مجلس السيادة في السودان الفريق أول حمدان دوغلو حميدتي إلى اتفاق بتشكيل حكومة وحدة وطنية خلال 100 يوم. تزايد أعداد النساء في منصب رئيس الحكومة والدولة. أشار التقرير إلى أن أعداد النساء في تولي منصب رئاسة الدولة والحكومة تزايد في فترة 55 عاما منذ عام 1960 حتى هذا العام، حيث وصل أكثر من 108 امرأة إلى رئاسة البلاد أو الحكومة في حوالي 70 بلدا حول العالم. مسافر سوداني يلاقي حتفه في طائرة إثيوبية. ذكر موقع بوابة أفريقيا الإخباري المختص في الشؤون الأفريقية أن مسافرا سودانيا لقى حتفه داخل طائرة إثيوبية كانت متوجهة من مطار أديس أبابا إلى مطار الخرطوم يوم الأحد قبل الماضي، وذلك إثر تسرب غاز داخل الطائرة واستنشاق الضحية لهذا الغاز. والمسافر هو إبراهيم البشرى من ولاية كسلا السودانية. كان هذا مستمعي ومستمعاتي الأفاضل موجزا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم، وبه نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا لهذا اليوم. ولا يفوتني أن أذكركم بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicarena@gmail.com،
وحتى الملتقى بكم في حلقة جديدة من برنامج تعليق على الحدث والبرامج الأخرى لإذاعة إيرينا. لكم من محدثكم فتح عثمان، ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إيرينا.